90 مليون سنتيم هو مبلغ يمكن لأي شخص أن يشتري به سيارة، لكن لشراء خروف فهذا لن يصدقه البعض، لكنها الحقيقة. بوسيالة هو اسم خروف يستعمل في مصارعة الكباش، شارك في عدة دورات وفاز بها، آخرها كانت بتونس. انت par exemple عندك كيلوزان وانا عندي بوسياله، انا وياك programmينا combat. كاين ناس في الخفاء من اللور، انت ما تعرفهم وانا ما نعرف، يقولوا بوسياله يربح والاخر يقولوا كيلوزان يربح. راك معايا؟ هذه الناس في الخفاء اللي تقمر. بصح مول الكبش هي قضيتها كاع نشوه برك قصره، راك معايا؟ la valeur تاع الكبش تطلع، هذا ما كان. par exemple تشري هذا ب 10 ملايين sauvage، كي ت préparer توجدو، la valeur كي يربح combat الاولى تبدا السومه تاعو تطلع. دوكا هذا راه normalement في قال ما وقيلا، لا ما خفتش نكذب، لحق 90 مليون. هذاك راه مساومين فيه 50 35 والربعه، هذا مازال ما دخلش لل terrain، في ال 25. بصح هذا ماشي اللبع parce que هذا مربينو خروف اربعه، هذا مازال ما دخلش ال combat. ظاهرة مصارعة الكباش موضة انتشرت مؤخرا في الجزائر، خاصة بين أوساط الشباب، ويحظى فيها الخرفان بمعاملة خاصة تشبه أبطال الملاكمة العالميين، كما هو الشأن لبوسيالة بطل الجزائر في مصارعة الكباش. هم يقولوا بلي بوسياله هم مريض راح يذبحوه. انا نوجه رساله، مور العيد ان شاء الله اللي حاب يدير combat واجد او واجد، ويخير terrain اللي حاب، كما يقولوا terrainات. انا هذه الرسالة اللي نوجدها لاصحاب الكباش تاع ال combat، وخاصة اللي ما يحبوش الكبش بوسياله. ظاهرة مصارعة الخرفان التي عرفت رواجا كبيرا تعدت حدود الجزائر، لاقت ردود أفعال بين مؤيد ومعارض، خاصة مع غلاء أسعار أضحية العيد التي قد يحرم منها الكثيرون.